على بالي باللي قاع تلاقيتوا بهم ومازالكم تلاقاو بهم، وهم يهبلوا فيكم دائما. هذاك النوع من العباد اللي سلبي، كل ما تقول له حاجة يقول لك عيانه، يلقى لك défaut لكلش، يلقى défaut البي ام دبليو، المرسيدس، الماروتي، الفولكس فاجن، كاع هو اللورما ما خدمهاش. عباد اللي كي تعطي له projet يقول لك oui mais يقدر ما ينجحش parce que. هاد العباد اللي يتغداو من الطاقة ديالك الايجابية ويحبوا يخليوك toujours سلبي. هما بالحقيقة عباد اللي ماهوش حابين ينجحوا، ما عندهم حتى نيه صادقة باش ينجحوا. الهدف تاعهم يخليوك فاشل، تبقى معاهم. ما تشري مرسيدس parce que la boîte auto تاعها ماشي مليحة، لا تشري بي ام دبليو parce que غالية بزاف، لا تشري اودي parce que ما على باليش X ولا Y، ni rien du tout، تبقى فاشل كيما هما. هاد العباد يلقاو لك مشكل لكل حل، كل ما تعطي لهم حل للمشكل تاعهم يلقاو لك مشكل للحل اللي مديته لهم. هاد النوع من العباد واش دير له؟ ال début essaie تناقش معاه، essaie فهمه، لازم découvrir est-ce que صح سلبي ولا juste la situation هذيك اللي خلاته يكون سلبي، ولا كان عنده تفكير مش كيما تفكيرك في هذيك الحادثة. لكن راح تتاكد مع الوقت بلي هذا الشخص ماهوش يتقدم في الحياة وراه يمتص في طاقتك. وصدقوني تدور مع هذا النوع من العباد بلا ما تحس الطاقة ديالك راهي.